अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन। हज़रात, आइए अरबी तकरीर की दुनिया में हम कदम रखते हैं और इसके लिए मैं अपने सदीक़ मुहतरम हज़रत हाफिज़ कारी हमीदुद्दीन जलाल साहब को मैं दावत देता हूँ कि वो आए और अरबी में तकरीर पेश करें। सबसे पहले मेरी दरख्वास्त है कि मुकालमा जिन हज़रात को पेश करना है वो जाकर अपनी तैयारी कर लें। इसके बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ फ़ौरन मुकालमा होगा। हामिदुद्दीन ज़ल्लल्लाहु فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. رئيس الحفل الميمون وأساتذة الأكارم وإخواني البررة، إن من سعادتي أن أتكلم أمامكم في هذا الملتقى الإيماني المبارك ساعة حول موضوع شهر رمضان المبارك، فألتمس منكم جميعا أن تستمعوا لقولي واعملوا بالخير. إن فضل الصيام أيها الإخوة عظيم في غير رمضان، فكيف به في رمضان شهر الصيام والقرآن؟ يقول أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه: سمعت النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يقول: من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. وإن فضائله وحكمه لا تحصى، في الصيام تكفير للذنوب والخطايا وحصول السعادة في الدنيا والآخرة وتحقيق التقوى والعبودية لله تعالى في اسم صورها وقهر للنفوس عن شهواتها وتربيتها على حسن الاستجابة والامتثال لأوامر الله وتربية للضمائر على مراقبة الله وخشيته وتعريض للأجسام على الجد والتحمل والصبر والمصابرة. فيه تهذيب للنفوس وتربية للعقول على البعد أبدا عما حرم الله تعالى. فيه مواساة للفقراء ومشاطرة للمساكين، إذ يتعظ المسلم بصيامه وحاجته إلى الطعام والشراب أياما معدودة وساعات محسوبة إلى الفقراء والمساكين وأصحاب الحاجات الذين تمر عليهم الأيام والشهور لا يجدون ما يسدون به جوعته ولا ما يفرحون به حاجته. وإن شهر رمضان أيها المسلمون هو شهر الطاعات والقربات بأنواعها، فهو شهر الجود والإحسان بكل معانيه المختلفة وصوره المأمولة وسائر ضروب الجود والإحسان مع الله تعالى ومع الناس. وكان المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. والجمع بين الصيام والصدقة والإحسان والتراحم في الإسلام من موجبات الجنة، فقد صح عند أحمد والترمذي أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة لغرفا يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. فقام إليه أعرابي فقال: لمن هي يا رسول الله؟ قال: هي لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى لله بالليل والناس نيام. ورمضان هو شهر القرآن، نزل فيه على المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم، وكان يتفرع فيه لمدارسة جبريل عليه السلام القرآن. وقد كان سلف هذه الأمة رحمهم الله يعكفون في شهر رمضان على تلاوة
وتدبر معانيه والعيش في رياضه والعمل بما فيه. حتى قال الإمام الظهري رضي الله رحمه الله: إذا دخل رمضان فإنما هو قراءة القرآن وإطعام الطعام. وكان الإمام مالك رحمه الله إذا دخل رمضان ترك قراءة الحديث وأقبل على قراءة القرآن من المصحف. ونقل عن جماعة من السلف أنهم كانوا يختمون القرآن في كل 3 ليال مرة، فإذا دخل رمضان ختموه في كل ليلتين مرة، فإذا دخلت العشر الأواخر ختموه في كل ليلة مرة. فينبغي أن تكون عناية المسلم بالقرآن في رمضان مضاعفة قراءة وحفظا واستماعا وتدبرا وفهما مسحوبة بالخشوع وتهريك القلوب والوقوف عند عجائبه ومعانيه. ومما يشرع للمسلم في هذا الشهر الكريم الاعتكاف، وهو لزوم المسجد لطاعة الله تعالى والخلوة به ومناجاته والتقرب إليه، والبعد عن الشواغل والملهيات التي تصرف الإنسان عن الإقبال على الله عز وجل. فبذا أختم كلامي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.